بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رمضان مبارك كريم، وفقكم الله. الله يدخل عليكم هذا الشهر إن شاء الله بالنجاح والتوفيق، إنه سميع الدعاء. إذا بسم الله نتمم إن شاء الله لي فيديو ديالنا. اليوم غنمشيو للدرس ديال لا بوليسيون اللي خاص بسيكسيون سيونس فيزيك. إذن وغادي نشوفو غادي نحاولو نقسمو يمكن لدو شابيتر أو لدو فيديو. لا بروميير فيديو غادي نخليها لي زوردور ميناجير. دونك لي زوردور ميناجير، هاد لو بروميير شابيتر غنطرقو فيه لا جيستيون دي زوردور ménagères et leur valorisation. ونشوفو كذلك l'impact des ordures ménagères, d'accord, sur l'environnement bien sûr, sur la santé et sur l'économie. Bien, إذن أول حاجة les ordures ménagères. Moi tout simplement ce sont tous les résidus issus de l'activité domestique. D'accord. إذن كيفاش غنديرو لهاد لي زوردور ميناجير لا جيستيون ديالهم، اولا كيفاش ماشي غير نتخلصوا منهم، كيفاش نستافدوا منهم. اذا هما سي فري سون دي زوردور، سون كو دي ديشي، ولكن ما بقاش تبان الفكره اننا نتخلصوا منهم فقط، لا، خصنا كيفاش نستافدوا من هاد لي زوردور ميناجير. فهناك عده طرق تم الاعتماد اليها للاستفاده من هاد لي زوردور ميناجير. اذا الطريقه الاولى غادي نتكلموا على لو تري. اذا لو تري parmi les techniques de gestion des ordures ménagères. شنو هو لو تري tout simplement؟ لو تري c'est la sélection des ordures ménagères. طبعا لي زوردور حنا اللي عندنا في المنزل في الدول المتقدمه، هاد لي زوردور ما كيلوحوهمش بحال اللي كنلوحوهم حنا للاسف. فهما كيفرقوا، كيكون ان تري ا دوميسيل، يعني في المنزل تيديروا البلاستيك في ان ساك، تو سكي ميتال في ان ساك، و تو سكي اورغانيك في ان ساك. فكيسهلوا المأمورية على الشركات المكلفة بلا كوليكت، داكوغ، انهم يعاودوا يديروا لا ريوتيليزاسيون ديال هاد لي زوردور او بيان لو ريسيكلاج. داكوغ. اذا لو تري شنو هو؟ تو سامبلومون سي لا سيليكسيون، سي لا سيليكسيون دي زوردور، بحال قلتي كنفرقوهم، سي لا سيليكسيون سولون لور ناتور، واش اورغانيك او لا ان اورغانيك. داكوغ. وكنفرقوا لي ميتو، لو بابيي، لو بلاستيك، كنفرقوهم. هاد لو تري يقدر يدار ا دوميسيل او لا يدار في لي سونتر دو تري. داكوغ. الهدف من هاد لو تري سي لا ريوتيليزاسيون اي لو ريسيكلاج. شنو الفرق ما بين لا ريوتيليزاسيون اي لو ريسيكلاج؟ لا ريوتيليزاسيون بحال قلتي واحد القرعه لحنا تو سامبلومون كنغسلوها وكنعاودو نستعملوها. داكوغ. لو ريسيكلاج بحال قلتي عندنا شي حديد تنجمعوا داك الحديد كله كيعاودوا يذوبوه عاوتاني، هذا كيتسمى ريسيكلاج، التدوير، تيعاودوا يذوبوه ويصنعوا به مسائل اخرى. D'accord. Alors, il faut la réutilisation et le recyclage. Et donc, la première technique de gestion, c'est le tri. La sélection des ordures ménagères selon leur nature, organique ou inorganique. Pour quel objectif? Pour la réutilisation et le recyclage. Le tri qui est à domicile par le citoyen. Voilà, il y a des centres de tri. D'accord. اللي فيهم la main d'œuvre، العمال، وكذلك فيهم des machines sophistiquées خاصين بهذا الغرض هذا. داكوغ. كان واحد الكي سي ام واحد العام حطوه في الوطني، عطوهم لي زيتاب دو تري اون ديزوردر وهما داروهم اون اوردر. لي زيتاب اللي غادي نبدا، غنبدا تو دابور لا كوليكت ديال هاد لي زوردور بيان سور. من بعد لا كوليكت كيمشيو لو سونتر دو تري اللي كيوقع عليهم لو تري. داكوغ. اون سيليكسيون. من بعد هاد لو تري كيكون لو ريسيكلاج. بيان. اذا من بعد ما عرفنا لو تري، لو ريسيكلاج عرفنا شنو هو لو ريسيكلاج. تو سامبلومون سي لا ريوتيليزاسيون دي ديشي comme matière première. كنشدو ديك les déchets comme matière première وكنصنعوا بها مواد أخرى. Bien. Donc, les deux techniques de la gestion des ordures ménagères. شنا le tri, شنا le recyclage. غنشوفوا l'incinération. L'incinération هو عملية الحرق. تنشدو لي زوردور تنحرقوهم. مثلا إلا خدينا هاد الورقة هادي وحرقناها، شحال غتولي لا ماس ديالها؟ بيان سيغ تولي لا ماس ديالها صغيرة. دونك كانت عندي اون ماس كبيرة اللي هي ورقة، فمني حرقتها عطاتني جيست ان بو دو سوندر، شوية ديال الرماد. داكوغ. إذن الهدف من إذا شنو هو لانسينيراسيون؟ هو عملية الحرق. سي لا ترانسفورماسيون دي ديشي بار لاكسيون دو فو. داكوغ. لي ديشي on les transforme par l'action du feu en cendres. هذا ترانسفورماسيون أو هاد لانسينيراسيون شنو غنربح منها؟ غنربح منها ثلاثة د الحوايج.
الحاجة الأولى ريدكسيون دو لا ماس، هذاك الكمية كبيرة ديال الأزبال غتولي كمية صغيرة ملي غتحرق، دونك ديجا ربحت أنني ربحت جي ريدوي لا ماس. الثانية ريكوبيراسيون دينيرجي، سافودير أنا ملي كنقوم بعملية الحرق، فملي كنشعل النار في ديك الكمية الهائلة ديال الأزبال، أنا جو تيغ بروفي من داك العافية اللي شاعلة، دونك سي دو لا شالور، دونك جو تيغ بروفي من داك لا شالور، d'accord, pour l'utilisation في الشوفاج في l'électricité, donc récupération d'énergie. Donc l'incinération كتخول ليا la réduction de la masse, la récupération d'énergie. Et bien sûr l'utilisation des cendres. ملي كندير عملية الحرق فأنا كنحصل على رماد، وهاد لي صوندر يمكن يستعملوا في لي travaux publics. Donc هذا كان هو la troisième technique de gestion des ordures ménagères. نمشيو la quatrième technique اللي هو le compostage. Le compostage, tout simplement, donc les déchets ménagers organiques, تنصاوب منهم ان كومبوست. وشنو هو الكومبوست؟ هذا الكومبوست هو غني بالمواد العضويه والاملاح المعدنيه اللي غنستعملها في الاراضي الفلاحيه، اللي تخصيب الاراضي الفلاحيه. هذا هو الكومبوستاج، هي عمليه طبيعيه تيديروها لي بكتيري. دونك ملي انا كنجمع دوك الازبال تنغطيهم وكنخليهم دوك لي بكتيري يحولوا ليا هذيك المواد العضويه الى كومبوست. دونك سي لا فورماسيون دو كومبوست. شنو هاد لوك بار بيان سور لي ميكرو اورغانيزم اي بار دي فير دو تير، داكور. هاد لو كومبوست الي ريش اون نيموس مواد عضويه اي اون سيل مينيرو، داكور. وهاد لو كومبوست يستعمل في لا فيرتيليزاسيون دي سول. دونك انا دي زوردور ميناجير اللي هما دو ناتيغ اورغانيك صوبت منهم، تخلصت منهم، بل اكثر من هذا استفدت وانني صوبت ان كومبوست اللي هو غيساعدني في لا فيرتيليزاسيون دي سول. دونك لو كومبوستاج شنو هو؟ سي لا برودكسيون دي كومبوست à partir des déchets organiques sous l'action des micro-organismes et de vers de terre. Le compost il est riche en humus et en sels minéraux, il va me permettre bien sûr la fertilisation des sols. Donc, je 1, 2, 3, 4 techniques. Nous la cinquième technique, la méthanisation. شنو هي la méthanisation? Tout simplement, دائما غادي نشدو ديك les déchets عاوتاني organiques une fois. Donc, نشد des déchets organiques, cette fois-ci كيدخلوا des micro-organismes اللي كيديروا la fermentation. D'accord. Et là, quand le compostage par respiration, la méthanisation, tu joues des micro-organismes qui donnent la fermentation. Enfin, les déchets organiques, d'accord, tu as des micro-organismes les méthanobactériums. Et les méthanobactériums, ce sont des bactéries qui donnent la fermentation, bien sûr, des déchets organiques. La fermentation, le dégagement d'un gaz. داكوغ، سميتو لو ميثان، وسميناه بيوغاز لان هاد لو غاز حصلنا عليه بطريقه بيولوجيه. داكوغ، اذا الهدف من لا ميثانيزاسيون سي لا برودكسيون دي بيوغاز، داكوغ، par fermentation des déchets organiques sous l'action de méthanobactérium. وهاد البيوغاز كنستعملوه حنا كوم سورس دينيرجي، داكوغ، سي ان غاز بيولوجيك. كاين دوطخ غاز، وي كاين غاز ناتوريل اللي كنحفروا عليه في اللي هو داخل في لينيرجي فوسيل، لي زينيرجي فوسيل كاين البترول، لو شاربون اي لو غاز ناتوريل. دونك هادو سون دي زينيرجي فوسيل، هذا ستان بيوغاز. دونك ها هي تقنيه اخرى، داكوغ، باش نستغلوا هاد لي ديشي ميناجي، سيرتو هنا لي ديشي اورغانيك. ثم كاين طريقه اخرى اللي هي لونفويسمون. لونفويسمون تو سامبلومون، ولكن هي عندها لي زانكونفي. لونفويسمون كيما كنقولوا خصو يدار بحقه وطريقه، داكوغ. الا كنا غادي ندفنوا هادوك لي ديشي ميناجي، ف هناك دي زانكونفينيون اللي ضروري خصنا نتجنبوهم باش نقوموا بالعمليه ديال الدفن ديال النفايات، داكوغ. شنو لونفويسمون؟ شنو هو لانكونفينيون ديالو؟ هو اننا دفنا هاد الازبال في الارض وطاحت الشتا، هذاك الماء ديال الشتا كيتخلط مع هاد الازبال وتيعطينا بحال واحد العصير، داكوغ. وهداك الماء ديال الامطار تيولي مليء باش بلي جيرم او بلي ميتولور، وهداك الماء غادي يهبط مع الارض، il va s'infiltrer وغادي يمشي للمياه الابار. كيقولنا كيمشي il va nous polluer les nappes phréatiques اولا كنسميو لي ناب سوتيرين. اذا لونفويسمون، داكوغ، سي une technique من التخلص من لي زوردور ميناجير، ولكن عندها لانكونفينيون هو لا فورماسيون دي ليكسيفيا، داكوغ. شنو هو الليكسيفيا؟ tout simplement eau de pluie enrichie de germes et de métaux lourds. هاد l'eau de pluie ملي تخلطات ليها مع دوك لي ديشي ولات عامره بلي جيرم
d'accord, des micro-organismes et de métaux lourds, d'accord. Donc, eau de pluie enrichie de germes et de métaux lourds en traversant les déchets. L'eau de pluie, quand elle traverse les déchets, كتولي غنية بهاد les germes et les métaux lourds. وبالتالي ملي كونت va s'infiltrer غتهبطنا لتحت المياه الآبار فغتكون عندنا لا بوليسيون ديال هاد لي ناب كيتسموا لي ناب فرياتيك أو لي ناب سوتيرين. داكوغ. إذا هادو هما التقنيات الخاصة باستغلال هاد النفايات او لي زوردور ميناجير. بيان سور ا روتونور فاش كنحتاج هادو بعض الاحيان في الامتحان الوطني تعطيك واحد الاشكاليه وتيقول لك عطيني ان سوليسيون فكتحاول تعطي ان سوليسيون من هادو اللي عندنا على حسب الموضوع علاش طرق. مثلا كنطرق مثلا في الاضرار اللي كتخلفها استعمال بعض لي زونغري فبالتالي نقدر نعطيك كحل لو كومبوستاج. داكوغ. نقدر مثلا كانت مثلا شي تمرين خاص بالاضرار اللي كتسببها ليا مثلا لي زينيرجي فوسيل بحال البترول ولا هذا. اذا هذاك التمرين غادي نعطي شي حل نقول لهم من الاحسن نديروا مثلا لا ميثانيزاسيون كوم انرجي. داكوغ. ما عندهاش مساوئ. داكوغ. اولا نستعمل الانرجي ايوليا الانرجي هيدروليك الانرجي سولير. دونك هذو كلها حلول. بيان. الوغ اذا الان من بعد شفنا لا جيستيون كيفاش ندبروا هاد لي زوردير ميناجير. الان غادي نشوفوا التاثير السلبي ديال هاد لي زوردور ميناجير على بيان سور لونفيرونمون على لا سونتي على ليكونومي. اذا امباكت دي زوردير ميناجير فبالتالي عندنا هاد لي زوردير ميناجير تينا بوليسيون دو سول بوليسيون دو لير اي بوليسيون دي زو. نشوفوا لامباكت ديالهم سور لونفيرونمون. اذا شفنا سور لونفيرونمون اول حاجه غنتكلموا بان كاين تو دابور ان ديغاجمون دي غاز بوليون. فملي كنديروا مثلا لانسينيراسيون تنحرقوا هاد الازبال تيكون ديغاجمون دو غاز. اولا ملي كنلوح هاد الازبال كيلكو بار داكور كتكون عندي ان فيرمونطاسيون تيطلق داك لو ميثان في الهواء في الاتموسفير. دونك عندنا قلنا اول انكونفينيون سو لو ديغاجمون دي غاز بوليون. مثلا هذا الديوكسيد دو كربون l'oxyde l'oxyde d'azote, l'oxyde de soufre, le monoxyde de carbone, le méthane, etc. D'accord. شنو كيديروا لنا هاد لي غاز بوليون؟ هاد لي غاز بوليون يا اما يديروا لنا ان افي دو سير وهادشي غادي نشوفوه في الشابيتر الثاني. داكور. غنشوفوا لي ديفيرون تيب دو بوليسيون دو سول دو لير اي دو لو. دونك ليفي دو سير كيعطيني ريشوفمون كليماتيك لان هاد لي غاز داكور تيتسموا دي غاز ا افي دو سير. يقدر يكون عندي ترو دو زون يقدر يكون عندي دي بلويز اسيد الامطار حمضيه واللي كتاثر بيان سور على التربه وتاثر كذلك على المياه وتاثر على النباتات وتو ليكو سيستيم. وكذلك لو سموغ. داكوغ. هادشي كلشي غادي نشوفوه في الشابيتر الثاني ليسونسيال. وكذلك اكيميلاسيون دون لي شين اليمونتير. هاد لي ديشي بيان سور il s'accumule في السلاسل الغذائيه. اذا هادو هما المساوئ بيان سور ديال لي زوردير ménagères quand il s'agit du cas de dégagement des gaz polluants. داكوغ. من بعد حنا في الشابيتر الثاني غنطرقوا لهاد كل واحده على حده. بيان. اذا من غير لي ديغاجمون دي غاز بوليون راه لي زوردور ميناجير يقدروا بيان سور يعطوني برودكسيون دو ليكسيفيا. وقلنا ليكسيفيا هو داك الماء المطر اللي كيتخلط مع لي ميكرو اورغانيزم اي لي ميتولو. وبيان سور هاد ليكسيفيا تيدير لي بوليسيون ديال التربه وكذلك بوليسيون دي سول وكذلك بوليسيون دي ناب سوتيران اللي هما لي ناب فرياتيك ولا لو سوتيران. هذا هو التاثير على لونفيرونمون. لي زوردور ميناجير ما كيأثروش فقط على لونفيرونمون ولكن كيقدروا يأثروا كذلك على الصحه لا سونتي اي سور ليكونومي. مجرد كتأثر على لونفيرونمون راه كتأثر الصحه ديال الانسان ولا تأثرت الصحه ديال الانسان بيان سور راه كتأثر كذلك ليكونومي. على سبيل المثال مثلا في الصحه مثلا يقدر يكونوا دي تروبل ريسبيراتوار لان هاد لي غاز بوليون الناس اللي ساكنين حدا مثلا المطارح ديال الازبال فمثلا كتلقى ساكن مرض بالجهاز التنفسي عنده مثلا الرجي حساسيه اكسيتيرا. دونك يقدروا عندهم دونك دي تروبل ريسبيراتوار يقدر يكون دي زانفيكسيون داكور كوتاني يعني جلديه داكور يقدر يكون كونسير كذلك. ولا كان الانسان مريض فبالتالي راه كيخصو ادويه وهذا الانسان بيان سور غادي يجلس من العمل و اي بار كونسيكون غيكون تاثير على ليكونومي. دونك هذا فيما يخص لي زوردور ميناجير. وبعجاله حاولت نديرو بعجاله. الشابيتر الجاي ان شاء الله غادي نتكلموا على لا بوليسيون دي ديفيرون ميليو. نشوفوا لا بوليسيون دو لير وغادي نشوفوا لا بوليسيون دو لو اي بيان سور لا بوليسيون دي سول ثم ندوزو ان شاء الله لينيرجي نيكليير ان شاء الله.
وفقكم الله. حاولت نسرع شويه في هذا الفيديو، المهم هذه جيست ان بروميير بارتي، حاولوا تضبطوها في انتظار ان شاء الله نلونسي الفيديو الثاني. وفقكم الله. لا تنسون من خالص دعائكم. رمضان مبارك كريم مرة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.